الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین. اللہم یا مفتی الابواب یا مسبب الاسباب یا مقلب القلوب والابصار یا دلیل المطہرین یا غیاث المستغیثین اغثنا علیک توکلنا ونفوض امورنا إلى الله إن الله بصير بعبادي بألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه توبة عبدا ظالما لا يملك لنفسه ضرا ولا نفعا ولا موت ولا حياة ولا نشورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث من عذابك فاستجر لا تقلنا إلى أنفسنا ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين ولا أقل من ذلك واصل لنا شأننا كله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. يا لطيف يا لطيف يا لطيف الطف بنا في تيسير كل أسير فإن تيسير كل أسير عليك يسير ونسألك اليسر والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين. ارحمنا في الدين والدنيا والآخرة.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم يا خفي اللطف أدركنا بلطفك الخفي يا خفي اللطف أدركنا بلطفك الخفي يا خفي اللطف أدركنا بلطفك الخفي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم يا باقي أنت الباقي يا باقي أنت الباقي يا باقي أنت الباقي كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات اقضي حاجاتنا وحاجات المؤمنين اللهم يا حل المشكلات يا حل المشكلات يا حل المشكلات حل مشكلاتنا ومشكلات المؤمنين يا كافي المهمات يا كافي المهمات يا كافي المهمات اكفي مهماتنا ومهمات المؤمنين اللهم يا دافع البليات يا دافع البليات يا دافع البليات ادفع بلياتنا وبليات المؤمنين اللهم يا شافي الامراض يا شافي الامراض يا شافي الامراض اشفي امراضنا وأمراض المؤمنين اللهم يا منزل البركات يا منزل البركات يا منزل البركات انزل علينا بركاتنا يا حادي المذلين يا حادي المذلين يا حادي المذلين اهدي المذلين اللهم يا خير الحافظين يا خير الحافظين يا خير الحافظين احفظنا واحفظ جميع المؤمنين من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة يا خير الناصرين يا خير الناصرين يا خير الناصرين انصرنا وانصر جميع جنود المؤمنين اللهم يا خير الغافرين يا خير الغافرين يا غير الغافرين اغفر ذنوبنا وذنوب الجميع المؤمنين اللهم يا خير الرازقين يا خير الرازقين يا خير الرازقين ارزقنا وارزق جميع المؤمنين رزقا حلالا طيبا مباركا اللهم يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات يا مجيب الدعوات اجب دعواتنا برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث ولا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله بكل شيء قديرا اللهم رب الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم أوصل ولب وبلغ ثواب ما قرانا ونورا وتلونا بعد القبول أن هديتا وأسلة منا إلى طيبا قلوبنا واشفنا وذنوبنا وقرة عيننا سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى جميع أخوانه من نبيين والصديقين والشهداء والصالحين ولا إلى آل كل وصحب رضي الله عنه أجمعين ثم إلى أرواح الأمة المجتهدين والمفسرين والمحدثين ثم إلى أرواح سادة الصوفية المحققين خصوصا إلى أرواح سادة الطريقة النقشبندية القادية والچشتية الوسرودية والأويسية بتفاصيل السلاسل الشريفة بن سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه وسيدنا علي من أبي طالب كرم الله وجهه ولا إلى روح شيخنا ومرشدنا مولانا عبد الغفور المدني العباسي رحمة الله تعالى عليه ولا إلى روح شيخنا ومرشدنا مولانا فضل على مسكين پوری رحمة الله تعالى عليه ولا إلى روح شيخنا ومرشدنا مولانا سيد زبار حسين شاہ رحمة الله تعالى عليه ولا إلى روح شيخنا ومرشدنا مولانا شيخ الحديث ذكريائی رحمة الله تعالى عليه ولا إلى روح شيخنا ومرشدنا مولانا صوفي محمد اقبال المدني رحمة الله تعالى عليه ولا إلى روح شيخنا ومرشدنا مولانا علي مرتضى رحمة الله تعالى عليه ولا إلى أرواح روح شيخنا مرشدنا مولانا عبد الحق المدني العباسي رحمة الله تعالى عليه ولا إلى روح شيخنا ومرشدنا على حضرت مولانا شمس الرحمن العباسي مدد العالي ولا إلى روح شيخنا ومرشدنا حضرت شيخ مايو مدد العالي اللهم اجعل قبورهم روضات من روضات الجنة اللهم اغفرهم وارحم وجعلهم في زمرة الصالحين من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ثم إلى أرواح آبائنا أمهاتنا وأجدنا وأجداتنا
زيتنا ومشايخنا وجيراننا وإلى جميع من أوصانا بالدعاء. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.